وافسحوا الطريق، عذرا يا اخوان وافسحوا الطريق، فإنا أكذيبكم وأصابنا منكم الضيق. يا من تجهلون السياسة والدين، يا من لا عهد لكم، يا من تأخذون من الدم طريق، سفك الدماء هويتكم وتاريخكم مليء. تنحوا تنحوا فلن يكون لكم بيننا مكان، فتاريخكم ملوث بالدماء يشهد عليكم هذا المكان، يشهد عليكم هذا المكان اللي هي المنصة. يعني ارحلوا عنا، فلسنا بحاجة لمن يعلمنا الإيمان، لستم منا، فالسيف لكم عنوان، لقد أخطأنا عندما نصبناكم في البرلمان. يا أصدقاء الصهاينة والأمريكان، مصر ستظل أم الدنيا، ولن نقبل أن تكون مصرنا أفغانستان. لن نركع لمرشدكم، ولن نكون يوما تابعين لإيران، فنحن خير أجناد الأرض، ومصر أميرة في كل الأزمان. وشكرا.